بابا سجن. بالسجن؟ ايه. ليش؟ مين اخذه على السجن؟ هي. شو عمل؟ مني. فرجيني شو عمل، فرجيني. عمل هيك قام اخذوه على السجن؟ مين اخذوه؟ جيش. مين؟ جيش. جيش اخذوه على السجن؟ ايه. هلا ابوك وين هو بالضبط؟ راح السجن. راح على السجن؟ شو عمل لهم لحتى اخذوا الجيش؟ عمل لهم هيك؟ يلا الله يفرج عنه.